السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة. هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة للتساؤل المهم الذي يطرح عن أسباب رفض تأشيرات الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء عن طريق فيزا هجرة وكذلك عن طريق فيزا لغير الهجرة، سنجيب ونوضح كل ما هو مطروح من طرفكم عن كل سبب يشكل مشكل في عدم الحصول على فيزا يوم المقابلة. للتوضيح وللتأكيد، أدعو كل من هو متابع جديد للقناة، ممكن لك أو لك أن تقوموا بالعودة إلى برامج عبر القناة، وسوف تستفيدوا بكل ما هو مطروح عن قانون الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام، وكذلك كل ما يتعلق بقانون تأشيرات لغير الهجرة، وكذلك التأشيرات المتعلقة بالهجرة. وسبق لي أنني أكدت ووضحت كل نوع من هذه التأشيرات، سواء لغير الهجرة والتي تعنى مثلا بفيزا سياحة دراسة إلى غير ذلك، واللائحة الطويلة، وكذلك التأشيرات المتعلقة بالهجرة. وهنا نؤكد على فيزا لم شمل عائلي، وكذلك فيزا القرعة الأمريكية، وهناك أنواع أخرى تدخل في صلب تأشيرات للهجرة. ونؤكد بأن تأشيرة الهجرة تخول للحاصل عليها الحصول على الإقامة الدائمة، والتي تعنى بالجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء. ممكن طلب الحصول على الجنسية الأمريكية ما بعد 5 سنوات. أما فيزا لغير الهجرة فلا تخول للحاصل عليها المكوث والإقامة الدائمة بالولايات المتحدة الأمريكية، هذا للتأكيد. إذا بالنسبة للأسباب التي تشكل مشكل للمقدمون على تأشيرات دخول إلى الولايات المتحدة هي متعددة، وأكيد ممكن أنها تشكل مشكل في عدم الحصول على التأشيرة أو الفيزا. في بعض الأحيان قد ينتقل المعنيون بالأمر إلى إجراء إداري يوم الموعد والمقابلة، وممكن ما بعد الإجراء الإداري يحصل المعني بالتأشيرة على الفيزا، ممكن لا، على حسب السبب أو المشكل. هل ممكن التجاوز عنه ما بعد الإجراء الإداري من طرف ضابط الهجرة بنعم أو لا؟ على المهم سوف نبدأ بسرد الأسباب التي تشكل عليكم مشكل في عدم الحصول على الفيزا. بالنسبة للسبب الأول، وهو عدم توفر المعنيون بالتقديم على فيزا باسمها، نؤكد على المقومات والمؤهلات والشروط للتقديم على أيتها تأشيرة أو كل فئة من أنواع فيز، سواء للهجرة أو لغير الهجرة. أكيد بالنسبة للمشكل أو السبب الأول الذي وضحنا، قد يقف حجرة عقبة أمام المعنيون بالفيزا، وهذا السبب يظل رئيسيا، وأغلب ترفض لها التأشيرة بدون نقاش يوم الموعد والمقابلة. أنتقل إلى السبب الثاني الذي يشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا للمعنيين بالأمر، وهو عندما نجد نقص في الوثائق الإثباتية، سواء كانت مثلا شهادة دراسة أو شهادة مهنية إلى غير ذلك من الوثائق المهمة التي تطلب من المعنيون يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. أنتقل إلى سبب آخر، وهو التزوير والكذب في المعلومات والبيانات المقدمة عند التقديم من طرف المعنيين بالتأشيرة. وهناك اختلاف كما ذكرنا لأنواع هذه التأشيرات. أيها تأشيرة قدم عليها المعني بالأمر وضبط يوم الموعد والمقابلة بأنه كاذب وزور، فأكيد لن يتحصل على الفيزا. أنتقل إلى السبب الرابع، وهي
في حالة وجدنا المقدم على فيزا باسمها يحمل أمراض ممنوعة أو مرض ممنوع من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، فهذا لن يتحصل على الفيزا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. أنتقل إلى السبب الخامس الذي قد يشكل كذلك مشكل في عدم الحصول على فيزا بالنسبة للذين هم معنيون بالتقديم على تأشيرة باسمها، وهنا نؤكد على السجل العدلي. ففي حالة وجدنا بأنه المعني بالتقديم على الفيزا لديه سوابق عدلية أو لديه مشكل في سجله الجنائي أو العدلي، فهنا لن يتحصل على الفيزا. أكيد في حالة وجد بأنه مقترف لجرم ما أو أنه غير محترم للقوانين سواء في بلده الأم أو في بلد خارج بلده الأم، وأكيد خرق القوانين هنا بكل أنواعها وهي مختلفة. هذا كذلك من الأسباب التي قد تشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا يوم الموعد والمقابلة. وهنا نؤكد على اختلاف التأشيرات سواء للهجرة أو لغير الهجرة. أنتقل إلى سبب آخر كذلك قد يشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا بالنسبة للمعنيين بالتقديم على تأشيرة باسمها، في حالة وجدنا المعني بالأمر يعني لديه انتماء إلى جماعات محظورة أو جماعات إرهابية، هذا كذلك يشكل مشكل. هناك سبب آخر يتعلق بخرق قانون هجرة سابقا سواء بالولايات المتحدة الأمريكية أو ببلدان أخرى. هناك سبب آخر قد يشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا، في عدم وجود صلة قرابة بالعائلة. نؤكد هنا على لم الشمل العائلي بالولايات المتحدة أو ما يسمى كذلك بلم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية من طرف المهاجر الذي هو مقيم إقامة دائمة. لازم أن نجد عائلته المقربة لديها صلة قرابة سواء درجة أولى ودرجة ثانية. في حالة أنهم بعيدون كل البعد ليس هناك من صلة قرابة مثلا كدرجة أولى ودرجة ثانية، فلن يتحصلوا على الفيزا. وكذلك هناك نقطة مهمة في حالة وجدنا مشكل متعلق بلم شمل من طرف يعني الأزواج، في حالة وجد بأن هناك كذلك كذب وإلى غير ذلك، فهذا المعني بالتقديم على هذه التأشيرة قد لن يتحصل على الفيزا. نؤكد على سبب آخر ممكن أنه يشكل مشكل على المقدم على تأشيرة باسمها، في حالة أن هذا الشخص سبق أنه قدم على فيزا سياحة إلى الولايات المتحدة ولم يتحصل عليها، فأكيد عندما سوف يقدم على تأشيرة بشكل آخر ووجد بأنه قد خرق قانون متعلق بهذه التأشيرة أو تأشيرة أخرى لغير الهجرة، فأكيد لن يحصل على فيزا دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وهذا لا يخدم المقدم على فيزا من جديد، وسوف ترفض له الفيزا بدون نقاش يوم الموعد والمقابلة. وهناك سبب آخر قد يشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا، وهو عدم وجود لدى المقدم أي المهاجر بالولايات المتحدة الصلاحية المفتوحة للتقديم على لم شمل أهله بأمريكا. كذلك هناك سبب آخر قد يشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا، عدم تتبع برامج المتعلقة بفيزا هجرة أو لغير الهجرة قد يشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا. وهنا نؤكد على الذين ليس لديهم دراية عن كيفية تقديم طلبكم للحصول على الفيزا 100%. كذلك نؤكد على سبب آخر قد يشكل مشكل ولا يمكن الاستهانة به، وهو عدم ترتيب الملف يوم الموعد والمقابلة من طرف المعنيين بالأمر. هذا السبب قد يشكل مشكل، فننصح يوم الموعد والمقابلة لازم ترتيب الأوراق، ولازم أننا نجدها مكتملة بدون نقص، وكما أكدنا سابقا لا نجد بها يعني مشاكل مثلا أخطاء الملف يحمل وثائق بها كذب وكذلك بها تزوير إلى غير ذلك. هذا قد يشكل مشكل في عدم الحصول
على الفيزا يوم الموعد والمقابلة. ونؤكد على نقطة مهمة بالنسبة للإخوان الذين ليس لديهم يعني دراية عن كيفية تقديم طلبكم بأمريكا، فممكن أن تقدموا عن طريق محامي هجرة، هذا للتأكيد لكي لا تقعوا في المحظور ولكي لا تتسببوا في مشكل عدم الحصول على الفيزا يوم الموعد والمقابلة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. هناك سبب آخر قد يشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا، وهو التلاعب في كل ما هو يعنى بطلبكم. وهذه النقاط التي وضحنا، أو هذه الأسباب التي وضحناها لكم هي المهمة، واللائحة طويلة. المهم هو أنني ذكرت لكم البعض من هذه الأسباب التي تشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا يوم الموعد والمقابلة. المهم هو يجب على المقدمون على أية تأشيرة وكيفما كانت، سواء للهجرة أو لغير الهجرة، يجب عليكم أن تنظروا لكل ما هو مطلوب منكم بدون زيد أو نقص، عندما سوف تتفادوا المشاكل المسببة في رفض التأشيرة. نؤكد بأنه سوف تتحصلوا على الفيزا بدون عرقلة، بدون مشكل، لأنه كلما اجتنبنا الوقوع في المحظور وفي الأسباب المذكورة لكم، فنطمئنكم ممكن أنكم تتحصلوا على الفيزا بسلام بدون مشكل. أما في حالة الاستهانة بالملف، هذا يشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا، وهذا هو الذي لا نريده لكم. واعلموا بأنه إذا أردتم أن تقوموا بإيداع طلباتكم، فيجب أن تنظروا إلى كل صغيرة وكبيرة لكي تسلكوا الطريق الصح والسوي. فإن اتبعتم السبيل المنظم، فإن شاء الله التأشيرة متحصلون عليها 100% بدون مشكل وبدون خوف. إنه الأسباب التي تشكل عليكم عدم الحصول على الفيزا هي كثيرة، ولازم اجتنابها لكي لا تقعوا في المحظور. إذا كل شيء هو واضح لكم، وعليكم فقط أن تشتغلوا على إجراءات تقديم طلباتكم بنظام، بدون أنه ينتابكم الخوف والقلق من عدم الحصول على الفيزا، لأنه الأسباب التي تشكل مشكل الرفض ذكرناها لكم. في حالة أنه كل شيء تمام وتوفروا على كل ما هو مطلوب منكم، وتتوفر فيكم الشروط والمؤهلات، فإن شاء الله نضمن لكم الحصول على الفيزا. واعلموا بأن الدخول إلى أمريكا ليس بالسهل والهين، فقط احترام القانون الموضوع على كل تأشيرة. وبالله التوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله.